السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون درس بالنسبة لثالث اعدادي، وواحد الدرس بالنسبة لهم درس جديد لانهم غادي يتعرفوا على شكل جديد من الدروس. ماشي بحال النشر او التعميل او المتطابقات الامة او المعادلات لي زيكواسيون او بزاف الحوايج اللي قراهم في السبعة وعاودوهم في الثامنة باش فهموهم مزيان. ولكن هذاك يعني ماشي انهم صافي تحبسوا هذوك، كل ما الدروس يكونوا مرتبطين ببعضهم باش ان شاء الله يوصلوا للمبتغى ديالهم. اي درس تقرا الا وخاصو يدخل في الميموار ديالنا، يعني في الدماغ ديالنا، ويبقى دائما، لان دائما كنحتاجوه في اي درس. ولو انه نديرو درس جديد ضروري كنحتاجو اي درس قديم كنا درناه، يعني ماشي اي درس خصنا قرينا ديجا نساوه لا. وديجا هاد الوصايا كلهم قلتهم في لا فيديو ديال الوصايا للتلاميذ باش يوصلوا للنجاح. دونك نتعرفوا على جذور مربعة. الجذر المربع لعدد حقيقي موجب، التعريف ديالو حقيقي موجب. اي جذر ما خصوش يكون سالب وخصو يكون موجب، يعني عدد موجب، زائد 1 زائد 2 زائد 3 زائد ناقص ما كايناش. العدد الحقيقي الموجب الذي نرمز له بأ يسمى الجذر المربع للعدد أ، ويرمز له بغاسين كاغي دو أ. كنكتبوه بهذه الطريقة، هذه الطريقة هي اللي كتسمى جذر مربع. وهذا أ مربعه أ. العدد الحقيقي الموجب الذي مربعه أ، يعني مربعه أ خصها تكون عدد مربع، يعني بحال 1 أس 2 1، 2 أس 2 4، 3 أس 2 9. إذا خصو يكون مربع، داك العدد في نفسه باش يعطيني مربع عدد. وكنقولوا الجذر المربع لعدد أ، المربع للعدد أ ويرمز له بغاسين كاغي دو أ. دونك هذا العدد غادي يكون عبارة عن أس عدد في عدد اللي تساوي أ. لكل عدد حقيقي موجب جذر مربع أ الكل أس 2 يساوي أ، يعني هاد الأس كيقضي على هاد الجذر وكيبقى هي داكشي اللي تحت لاغاسين. أو لا جذر أ أس 2 بلا ما نديرو الأقواس، يعني هاد أ اللي أس 2 راه هو أ، يعني أ بحال جذر مربع 25 راه بحال جذر مربع 5 أس 2 اللي هي 5. إذا خصو يكون هذا مربع كامل باش نخرجوا ليه العدد اللي كنضربوه في نفسه وكيعطيني أ أس 2. أمثلة: جذر مربع 16 هو جذر مربع 4 أس 2، لأن 16 تساوي 4 في 4 تساوي 4، وطبقنا هذه القاعدة أس 2. جذر مربع 4 أس 2 قتير آد أو راهي 4. جذر مربع 0.25، أشنو هو العدد اللي كنضربوه في نفسه وكيعطيني 0.25؟ هو 0.5. 0.5 مضروب في 0.5 راهي 0.25، أس 2 كتساوي 0.5. جذر مربع 5 أس 2 إلا درنا لها قوس يعني هذه 2 مرات، الأس يقضي على الجذر فتساوي 5. جذر مربع 75 كنقلبو على شي عدد يكون مربع كامل ونضربوه في شي عدد باش يعطيني 75. هي 25 في 3 25 مربع كامل، لأنه 5 في 5 كتساوي 25. وجذر 25 في 3 أي عدد تحت الجذر وتيكون بيناتهم فيه هو الجذر ديال الأول في الجذر الثاني، يعني جذر 25 في جذر 3. هاد 25 الجذر ديالها هو شي عدد في عدد عطيني 25 هو 5، داكشي علاش حطيت هنا 5. وجذر 3 تيبقى جذر 3 لأنه ماشي مربع كامل، ما تيخش من تحت الجذر وكيبقى 5. باقي المثل الأخير اللي هو جذر 5 أس 4. أس 4 راهي أس 2 أس 2، يعني جذر مربع 5 أس 2 الكل أس 2. هاد الأس كيقضي على الأس كيقضي على الجذر، كيبقى داكشي اللي تحت الجذر. اللي تحت الجذر هو 5 أس 2، هي كتبنا هنا هي 25. 5 في 5 5 أس 2 هي 5 في 5 تساوي 25. ندخلو دابا للعمليات على الجذور.
العملية على الجذور إذا كان الجداء يعني جذر عددين يكونوا بجوجهم تحت الجذر، جذر أ في بي هو جذر العدد الأول في جذر العدد الثاني. وإذا كان الجذر ديال واحد العدد أس 2 في واحد العدد آخر أ أس 2 بي، هذاك الأس غادي يقضي على الجذر يعطيني أ وتتبقى هي الجذر بي. أمثلة ديال الفهم: جذر 2 في جذر 3 يعني عدد في عدد، جذر في جذر هو جذر كلشي جوج في 3. ملي تيكون عندي الجداء ولا لا ملتيبليكاسيون فاش تنطبقو هادي. ملي تكون عندي لاديسيون لا ما كنطبقوش، نقولو جذر أ زائد جذر بي تساوي جذر أ زائد بي، نو. اللي كيكون فيه هاد تندخلو بجوجهم تحت الجذر. جذر 12 نقلبو على شي عدد مربع كامل ونضربوه في شي عدد بحال القبيله، هي جوج أس 2 هي 4 في 3 هي 12، دونك هي جوج أس 2 في 3. دونك هاد الأس غادي يقضي على الجذر تعطيني جوج وتبقى جذر 3. نتمنى يكون مفهوم. ليكن أ و ب عددين حقيقيين موجبين، يعني حقيقيين وموجبين، و ب تخالف الصفر. علاش قلنا ب تخالف الصفر؟ لأنها كاينة في المقام، والمقام ما عمرو تيكون تيساوي الصفر، ديما خصو يكون يخالف صفر وهذا شرط أساسي. جذر أ على ب يعني جذر كسر هو جذر البسط على جذر المقام، وواحد على جذر بي كتساوي جذر بي على بي. واحد على جذر بي كتساوي جذر بي على بي، وهذه غادي ندير لكم ديمونستراسيون باش تفهموها كيفاش. واحد على جذر بي نكتبها انا معكم، ديالك تساوي جذر بي على بي. هي قاعده وخصنا نطبقوها، ولكن خصنا نفهموها من جات. واحد على جذر بي نضرب البسط والمقام في جذر بي بحال ما درت والو، جذر بي نضربها في جذر بي والفوق واحد في جذر بي. دونك واحد في جذر بي، واحد في جذر بي راه هو جذر بي غاسين كاري دو بي، و غاسين كاري دو بي فوا غاسين كاري دو بي هو غاسين كاري دو بي او كاري، حيت هادي جوج مرات لو كاري كيقضي على الجذر دونك تيبقى بي، دونك داكشي كتساوي جذر بي على بي، وحنا بينا جذر بي على بي. دونك هي قاعده ولكن راه الا طبقتيها تلقاها هي. دونك on va voir des exemples في هاد الجذور. غاسين دو 2 sur 9 يعني غاسين كسر، هو غاسين هاد الغاسينه الشامله الكسر كله. Racine de 2 sur 9 ou racine carrée du numérateur sur racine carrée du dénominateur. هي جذر البسط على جذر المقام. Racine carrée de 2 sur racine carrée de 9. Donc racine carrée de 2 c'est racine carrée de 2. Racine carrée de 9 c'est 3. Parce que 3 fois 3 c'est racine carrée de 3 au carré. Et 3 au carré est 9. Donc le carré qui est là, جذر donc est égal à 3. Ok. جذر racine carrée de 32 sur racine carrée de 2. دونك هذه يعطوني الأول المقام على البسط، غنجمعهم كلهم 32 على 32 لأن إلا بغينا نخدمو غاسين كاري دو 32 ما عنديش لا حل، وغاسين كاري دو 2 ماشي مربع كامل باش نلقاه، دونك نحاولو نجمعهم كلهم تحت الجذر. 32 sur 2 راه هي 16، وغاسين كاري دو 16 راه غاسين كاري دو 4 au carré، لو كاري تيقضي على الجذر دونك سي 4. بقى واحد على غاسين كاري دو 3 بحال قبيلها، واحد على غاسين كاري دو بي هو غاسين دو بي سور بي يعني غاسين دو 3 سور 3. وإلا بغيتو ديروها باغ ديمونستراسيون نضربو النيميراتور فوا غاسين 3 والدينوميناتور فوا غاسين دو 3، دونك بغيت نعطيك النيميراتور غاسين دو 3 وهنا غاسين دو 3 فوا غاسين دو 3 سي 3. Donc, le petit remarque ou monsieur remarque, fais attention. Racine de A plus racine de B différent de racine de A plus B. La multiplication. La multiplication, oui, quand les deux nombres la racine, mais l'addition, non, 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 non. Racine de A plus racine de B différent de racine de AB. Quand calcule racine de A شحال كتساوي وكان calcule racine de B شحال كتساوي ومن بعد كنجمعهم، مي ميمكنش ندخلهم تحت الغاسين كاري ونخدموهم. نعطيو واحد ليكزومبل باش تبين لكم بان هذيك اللي قلنا فعلا ميمكنش.
عندنا واحد ليكزومبل هنايا. غاسين دو 16 بلس غاسين دو 9 تخالف غاسين 25 لأن 16 حنا قلنا تخالف غاسين دو أ بلس بي. علاش؟ لأن غاسين دو 16 هو غاسين دو كاري أو كاري، غاسين دو 4 أو كاري بلس غاسين 9 سي غاسين دو 3 أو كاري. دونك لو كاري كيقضي لي على الجذر سي 4، يقضي على الجذر سي 3، 4 بلس 3 سي 5. مي هنا غاسين دو 25 إتيكال غاسين دو 5 أو كاري، و 5 أو كاري هي 5. وغادي لقينا 7 وهنا 5. دونك ميمكنش غاسين دو أ بلس غاسين دو بي إتيكال غاسين دو أ بلس بي. دونك هادنا عطاونا اكزومبل حي. والى الملتقى في فيديو مقبل ان شاء الله، وغادي نتلاقاو في تتمة الدرس كيفية التخلص من الجذر المربع في المقام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالتوفيق.